السلام عليكم ورحمة الله إخواني الأفاضل أينما كنتم حياكم الله. نحن اليوم الأربعاء 22 سبتمبر 2021 والساعة 10:02 مساء بتوقيت الجزائر، وهذا حديثي إليكم مباشر عبر اليوتيوب وعبر الفيسبوك. آزف اللون إخواني، حيا الله أحرار البلاد أينما كانوا في الداخل وفي الخارج. حيا الله الأحرار، بل حيا الله أحرار البشرية أينما كانوا وفي كل زمان. خبر وصل هذا المساء قبل حوالي ساعتين من الجزائر، وهو مزيد من التصعيد في الخصومة ما بين العصابة والنظام المغربي. سيكون هذا الحديث تعليق عليه على قرار منع الطائرات المغربية من العبور عبر الأجواء الجزائرية. ما يعني ذلك وما هي الخلفية ولماذا هذا التصاعد وأين نحن ذاهبون في هذا التصعيد في الخصومة. المجلس الأعلى للأمن، خلينا نشوفوا إذا كان راه فيه المساعد أرسل لي ما أعلنوا عنه. أي نعم، هاو جايبينه من قناة، خلينا نسمعوا قليلا. قناة تاع دي ار اس. هذه القناة الممارسات العدائية من الجانب المغربي، حيث قرر المجلس الغلق الفوري للمجال الجوي الجزائري على كل الطائرات المدنية والعسكرية المغربية، وكذا التي تحمل رقم تسجيل مغربي ابتداء من اليوم. وقرارات تتخذ ابتداء من لحظتها، يعني ابتداء من اليوم. طيب، المغرب سيقوم بنفس الشيء، النظام المغربي سيقوم بنفس الشيء. أقل شيء هو أنه أيضا هو سيغلق مجاله الجوي عن طائرات الجزائرية المدنية والعسكرية والمسجلة، ربما أيضا جزائرية. تصعيد، خطوة تصعيدية. هل جاءت هذه الخطوة التصعيدية؟ هناك سببين قد يكونوا لهذه الخطوة التصعيدية، أو سببين مباشرين، لكن السبب الأساسي نحن نعرفوه. سببين مباشرين: هناك اتهام للسفير النظام المغربي في جنيف، اتهم النظام الجزائري بأنه أتى بعناصر حزب الله الذين يقومون بتدريب عناصر البوليزاري، وأن هذا عمل معادي للمغرب ومنافي لجيرة وإلى آخره. إذن هذا اتهام، وهذا اتهام ليس جديد ولكنه متجدد، بمعنى أن هذه المرة يتم تبنيه بدل من يكون في إعلام فقط غير مباشر أو مباشر، أو هذا مرة من سفير مغربي. هذا طبعا جاء بعد ذلك اللي كان قام به السفير المغربي في نيويورك. فالنظام الجزائري استند دائما إلى صناعة عدو داخلي وعدو خارجي، بداية من الستينات كان العدو الداخلي مثلا من جهة كان هو شعباني الذي أعدم، وأيضا كان أيت حمد الذي كاد أن يعدم مثلا على سبيل المثال، أي أولئك الذين اعترضوا على الحكم المطلق لمجموعة وجدة التي جاءت على الدبابات. ومن بعدها أيضا كانوا أعداء آخرين إلى غاية أن وصلت إلى الإسلاميين في التسعينات، وشفتوا وش صار في الجزائر، يعني أكثر من 200,000 قتيل من الجزائريين. عدو داخلي، ولكن كان دائما أيضا عدو خارجي. كان المغرب والنظام المغربي يأتي حينا ويختفي حينا آخر. في الستينات أيضا، بداية الستينات، كان النظام المغربي أيضا، ولكنه اختفى مع نهاية الثمانينات، عاد ليظهر قليلا مع بداية التسعينات. لكن بداية التسعينات النظام الجزائري أيضا هاجم إيران مثلا وبشدة، هاجم السودان مثلا وبشدة. ثم عادت القضية مع المغرب، خاصة منذ حادثة مراكش في أوت 94، واللي بمقتضاها أغلقت الحدود من طرف النظام الجزائري. قاتل آنذاك كان يقتل في الجزائريين بلا حدود، وإلى حد الآن هذه الحدود مغلقة. وظلت العلاقات تنزل وتصعد، تنزل وتصعد، لكنها دائما ظلت سيئة، أحيانا سيئة أحيانا سيئة جدا. الآن مش سيئة جدا، الآن تكاد تصل إلى مرحلة الانفجار، لأن هذه الخطوات المتصاعدة قد تؤدي. السبب الثاني ربما أيضا هو خروج خبر هذا الموضوع، وأن المغرب تحصل على تكنولوجيا فرنسية بمقتضاها كان هذا الأمر. 6h48 sur France Inter, on prend l'air avec lui, Anthony Bélanger. Oui. Ce matin, vous nous emmenez au Maroc, qui va bientôt avoir son satellite espion. Et oui, ce sera le 8 novembre prochain lorsqu'une fusée Vega lancera depuis Kourou le Marocain E1, un beau bébé d'une tonne capable d'observer une bande de terre large de 800 km de large en haute résolution, c'est-à-dire à 70 cm près. Le contrat a été conclu en 2013 avec la France de François Hollande au royaume chérifien. Il sera placé en orbite à 695 km d'altitude. Bref, un véritable petit technologie, mais surtout le Maroc devient le 3e pays africain à disposer d'un satellite espion après l'Égypte et l'Afrique du Sud.
باختصار يعني اللي ما فهمش ما قيل بالفرنسية هو أن الفرنسيين أعطوا تكنولوجيا، صنعوا ساتيليت يستطيع أن يصل إلى أكثر من 600 كيلومتر في السماء، الأوربيت نتاعو يعني، ويستطيع أن يغطي مسافة 800 ألف كيلومتر مربع، يراها بنسبة 70 سنتيمتر، بمعنى أنه حتى 70 سنتيمتر يستطيع أن يرى الأشياء. 70 سنتيمتر بيني وبين الآن التليفون الآن أكثر قليلا من 70 سنتيمتر، ربما 80، بمعنى أن اللي راك مقابله 70 سنتيمتر يراك، اللي تتحدث فيه تشوف حتى ملامح وجهه يعني عن بعد 70 سنتيمتر. هكذا هي التكنولوجيا، تكنولوجيا عالية، صحيح ماهيش التكنولوجيا الأمريكية، لكن تبقى تكنولوجيا فرنسية عالية جدا. وكان في السر، والفرنسيين في هذا في 2013 في الوقت اللي كانوا طلبوا من العصابة باش تفتح لهم الأجواء باش يغزوا مالي ومعاه جزء من إفريقيا في 2013، كانوا بناوا للمغرب هذا الساتيليت بكل سرية، والمقابل 500 مليار قالوا دولار أو يورو، يعني مبلغ ضخم. هذا بالنسبة للعصابة مادام هي في خصومة مع النظام المغربي هذا مزعج جدا، مزعج جدا. نعم 800 كيلومتر مربع، 800 ألف كيلومتر مربع، بمعنى أنه يغطي ثلث الجزائر، خاصة الحدود الغربية كلها، ولكن مش فقط الحدود الغربية كلها، ولكن أيضا أجزاء حتى من الوسط الجزائري إلى آخره. السؤال لماذا أصلا نصل بحيث أن يكون الساتيليت المغربي هو خصم لنا؟ لو كانت العقول عقول، الساتيليت المغربي هذا يكون في خدمة الجزائر وفي خدمة المغرب وفي خدمة المنطقة ككل مغاربية. والساتيليت الجزائر أيضا أرسلت ساتيليت، مانيش عارف درجة القوة ودرجة الجودة هل تساويها، لكن حسب هذا التقرير يقول لك فقط 3 دول في إفريقيا اللي عندها هذا الساتيليت، اللي هي عسكر مصر، جنوب إفريقيا، ونظام. أنا ما ذكروش الجزائر، بالرغم أن عندنا ساتيليت أرسلناه يعني على حسب ما قالوا، لكن مش عارفين قدراته التقنية. هذا موضوع ربما نبحث عليه في الأيام القادمة. السؤال هو أن المفروض أن لساتيليت ألجيريا أقمار الجزائرية تخدم المغرب والأقمار المغربية تخدم الجزائر. لا، احنا أصبح العكس، بل بالعكس. الآن أسلحتنا في الجزائر وفي المغرب هي موجهة ضد بعضنا بعض، وقد تنفجر في أي وقت، خاصة إذا دخل عليها الآخرون. طبعا إسرائيل الآن دخلت على الخط، وإسرائيل الآن تنشر وينشر إعلام العبري من أنه هناك اتفاق لإعطاء المغاربة صناعة بعض أنواع الدرون. طبعا مش احنا نعطوا لهم درون متفوق جدا، لكن بعض أنواع الدرون. وهذا أيضا بالنسبة للعصابة عندنا مزعج، لأن مبنية أكثر من ربع الميزانية يروح للجنرالات ولوزارة الدفاع. سؤال لماذا أنتم ما عندكمش درونز؟ بالرغم من أن النظام الجزائري العصابة عندنا تصرف 3 مرات ما يصرفه المغرب أو النظام المغربي على الأسلحة وعلى الجيش المغربي. لماذا تحالفاتكم وعلاقاتكم؟ مثلا كانوا يقولوا الأس أس 400 الأس أس 400، ما كان لا أس 400 لهم يحزنون لحد الآن. ومن بعد جاءت السيتيرنات ولا الناس يتمسخروا يقول لك هاو الأس 400 تاع الروس. يعني السؤال اللي موجه للجنرالات، أنا يهمني أكثر الجانب تاع العصابة عندنا. يعني صرفنا أكثر من 100 مليار دولار في 20 سنة حسب المراكز المتخصصة هذه 20 سنة الأخيرة، منذ أن بدأ البترول يصعد، وجزء كبير من المال يذهب إلى التسلح. وما يعيش عندنا لساتيليت المتفوق، وما يعيش عندنا درونز المتفوق، وما يعيش عندنا صواريخ المتفوقة، ونحن بلدين ضعيفين. كل يوم تزداد الخصومة وترتفع وتيرتها، في لحظة معينة قد تؤدي إلى انفجار أي شيء، قد يفجر حرب. ما أين العقول؟ أين العقول؟